الخير ومساء النور على كل مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في الموقع الالكتروني ايتي بالامازيغي. اليوم راح نستضيف حره من حرائر الجزائر اللي عاشت خارج البلاد واليوم جات لبلادها باش تفيزيتيها، وبالتحديد راهي في ولاية بجاية. نقولوا لها انسوك يسم ونرحبوا بساميه الشاويه ونقولوا لها مساء الخير. مساء النور، الحمد لله راني في ولاية من ولايات الجزائر. زرتها بك يعيشك، اليوم زرتها وراني فرحانة بزاف بزاف بزاف، اول مرة وان شاء الله ما تكونش اخر مرة. ان شاء الله. الحاجة الاولى نسقسيوك كيفاش جاتك بجاية وكيفاش جاتك يعني كي فيزيتيها اول مرة، واش هما البلايص بزاف اللي عجبوك بزاف بزاف؟ اول بلاصة رحت لتيشي، ثاني مكان رحت لتيغرمت، بلاصة ما شاء الله ترتاح فيها، بلاصة هادئة بزاف بزاف شابه. واليوم راني في la Corniche، في hôtel la Corniche اللي هنا في مالبو. عجبتني اوقاس، عجبتني Cap Carbon، عجبتني les plages تاعها، يعني عجبوني بزاف اماكن هذوك الكهوف، وما زالت المسيرة مستمرة. الان يعني قبل ساعات من هذه المقابلة شفناك في الطيران الشراعي، كيفاش جاتك التجربة؟ مع انه ال live داير حاله. بزاف بزاف واعرة. par contre انايا نخاف شوية من المرتفعات ونخاف من البحر، عندي la phobie بهادو الحوايج في زوج، mais voilà حاجة شابه. اكيد. يعني كيفاش كانت المعاملة تاعهم؟ professionnelle بزاف بزاف، والاخت نحييها بالمناسبة اسمها سعاد، vraiment يعني هي اللي سولاجاتني شوية وبقات تتكلم وتقول لي غير طلقي يديك وشوفي لتحت واستمتعي، sinon لو كان غمضت عينيا في كاع الرحلة. بصحتكم التحويسه في بجاية. ونسقسوك ثاني واش رايك في ناس بجاية، يعني عقلية تاع الشعب؟ على بالي هذه راح نهز منها الانتقادات، mais bon حبيت نقول juste للمتتبعين باللي ولاية بجاية هي ولاية من ولايات الجزائر، ماهيش ولاية تاعي ولا ولاية يعني ورثتها ولا، هذه ولاية من ولايات الجزائر. انا اول مرة جيتها والحاجة اللي لفتت انتباهي انهم الرجال بزاف يحترموا النساء، بزاف يحترموا النساء، ويا ريت كل الولايات يكونوا هكا. شفتهم شغل يمدوك، شغل ما يخزرش même pas في المراة، يحترم، دايما مهبط راسو. وشفت بزاف شغل فيهم عندهم شوية المعاونه، كيما قبيلة كنا طالعين في الجبل باش نديروا تاع الباراشوت، شفت هذاك السيد حاجة اللي لفت انتباهي كي يلقى واحد طالع يطلعوا معاه، هذه حاجة بزاف عجبتني. شكرا لك على هذه المجاملة للناس بجاية، وحنا ثاني نقول لك ما شاء الله، يعني حتى محتواك مشرفنا ونفتخروا بك صانعه محتوى، مشرفتينا داخل الوطن وخارج الوطن. وايضا تعطي لنا scoop الايتي بالامازيغ، كاش برنامج جديد، كاش حاجة جديدة راح توجي لها المتابعين ان شاء الله؟ bien sûr كان جديد، على ذيك كنت شوية غايبة على الساحة، mais ان شاء الله نخليوه surprise، septembre octobre ان شاء الله رانا نشوفوا شي la surprise اللي نحضرها. ان شاء الله. وفي الاخير اعطينا كلمة الموقع ايتي بالامازيغ. نقول لكم نشكركم بزاف اللي جيتوا تنقلتوا حتى لهنا، يعني في hôtel la Corniche وسنيتوني، ويعني وبغيتوا تهزوا الكلمة يعني من عندي autant que حتى انا شاويه، يعني شاوي امازيغي ما كانش فرق بيناتهم. نشكركم بزاف بزاف على الترحيب، سواء نتوما سواء يعني كامل الناس البجاويه لهنا، وربي يحفظكم ان شاء الله ومزيد من النجاح. اكيد، وحنا بدور ايتي بالامازيغ نشكرك بزاف بزاف وثاني ميرتين.